السلام عليكم. انا حميده بن عياد اللي هبطت الفيديو في اليوم في الباجات الكل على حميده اللي تخدم في البلديه. بربي الفيديو ذا نحب يشوفوا سي قيس سعيد. انا نخدم في البلدية في الحالة المدنيه، استخراج مضامين. اليوم بالذات العودة المدرسيه، ال réseau قص مع نصف نهار وربع وقدامي 12 مواطن. قلت لهم: يا جماعة راه ال réseau قص. تغشوا وهاض وكيفاش، وكل منهم وحده قالت لي: شبيني انا كل ما نجي وانت تقول réseau قص، انت قزتنا شبيك؟ قالت لي: والله لما انتقم. انا ما فقتش بها اللي عامله فيديو وما فقت كان كي واحد كلمتني، عرفتي، قالت لي: حميده اللي دارها حاجتها بيك. كنيش الفيديو كل ما في باليش. مشيت لقيتهم عملوا لي، عطوني questionnaire ووقفوني على الخدمه. انا ما قلتش كلام الخايب، نعرف القانون وقاريه وتقني سامي تجارة دولية ونعرف القانون ايش يقول. الطفلة ظهر انتم سمعتوا اللي ثم الذكاء الاصطناعي، هي قالت لي: لما ننتقم منك. انا عن نفسي انا ما نقولش كلام خايب. هذاك هي غيرت لي الصوت، انا ما عرفتش الطفله، نحب نشكي بها للحاكم. انا نخدم في البلديه، عندي سنين ربي نعمل في المضامين وعندي وسع بال، وبالرغم عندي اعاقه في ساقي، نلبس اله 5 كيلو. انا جتني فترة حبون، تعبت مع الادارة كله وتفهموا وضعيتي ورجعت نخدم عادي. قلت لهم حولوني من ال comptoir، نخدم انا صباحات، خاطر عندي اعاقه نتيجة خطا طبي وانا صغيرة في رمليه، عمري 3 سنين دقت لي زريقه في عرق الاساء، تشلت ساقي ونلبس آلة 6 كيلو في ساقي، 6 كيلو عيش وحديد. انا كل صباح نمشي نخدم ونشد بلاصتي، والصف كما تعرفوا في التوقيت هذايا من 8:30 حتى نص نهار ونص الصف على بعضه، وانا لا نقول لا عييت لا والو، نلوج سواء بالتاريخ وبالعام ووسع بالي. ويقولوا لي محلاها، ما صاب هكا الادارة التونسية تكون فيها طفله هكا محلاك، واكثر المواطنين راضيين. انا اليوم والبلديات الاخرين، الدوائر الاخرين قص عليهم ال réseau، مش انا بركه، نصف نهار وربع. ابعثوا لجنة وشوفوا، اسالوا القبلية والدوائر الاخرين، ال réseau قص عليهم. الطفلة ذي عملت لي مينا، غيرت لي صوتي. انا ما نقولش كلام البذيء. قصوا لي شهريتي. انا عندي اعاقه ويتيمه ومشني ماخذه راجل ولا عندي راجل ولا عندي شكون يصرف عليا. شكون شي خلص لي شهر هذا ديوني؟ شكون شي خلص لي كرايه؟ شكون شي خلص لي ظروفي؟ الادارة ما عيطتليش، ما سمعتنيش، direct direct بعثوا لي questionnaire وقفوني على الخدمه. يا قيس سعيد، يا ناس، يا اللي تعرفوني كل، انا مظلومه. راه الطفلة ذي نحب نشكي بيها، ما عرفتهاش شكون. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل.